هذه صاحبتي غير دسيها لرمضان، ديريها في عينيك، في عاود ما تقعدي غير ترولي وتحطي، ديري لهم خبزه كيما هكا، قطعيها مثلثات وتعطيهم كل واحد حقه. هنا وريت لكم دوره خفيفة على la soupe بدون لحوم، خرجت تهبل. هنا في مقلة درت شوية زيت شوية دهان، قليت البصل وشوية توم، زوج سنينه تاع توم، كي تقلاو لي زدت عليهم الفارينه اللي كنت الفارينه الكفتة اللي كنت معطرتها من قبل، وما زدتش les épices parce que الكفتة معطره. قليت زوج حبات بطاطا petits dés صغار، درتهم من هذيك الكفتة، حكمت غرفيه درت la crème fraîche والبيض والملح والحرور، خلطتهم وزدتهم على هذاك ال mélange تاع البطاطا والكفته والبصل ومعدنوس bien sûr لما الا عندكم ديروه. خلطت غاية هنايا، جيبوا لي مقلة، اي مقلة عندكم في الدار، parce que هذه ما تدخل لا كوشة لا والو، مقلة مسحوها بالشويه مارغرين، حطوا الورقة الاولى تاع الديول مسحوها، زيدوا الورقة الزاوجه مسحوها كذلك، وحطوا الخليط تاعكم كيما راكم تشوفوا. زيدوا جيبوا لي زوج وريقي واحد اخرين، حطوا الاولى ودهنوا، زيدوا الزاوجه ودهنوا، حطوها في المقله. كي تشوفوها حمارت اقلبوها، ها راني قلبتها معاكم. كي طيب c'est bon، التحتانيه ثاني تحمر، اقلعوها ديروها في الطبسي، وجيبوا لي ديك اللي تقطع البيتزا وقطعوا بها هكا، تقطع لكم 8 تاع المثلثات، وديروا لهم شوية ليم وكلوها، فيها تقرميش البنه كاع شكاين. ما تنسوش، نسيت باش نقول لكم فرماج، انا درت الفرماج وتبغوا ديروا même ال râpé ديروا، انا درت berbère تاع الباره. وهي لهنا تبان غاية parce que des fois تصاوير الكاميرا ما تمدش حق الفوطو. هاي لهنا شابه ومتكلت ما بقاتش كاع. وهنا راهي بالليم. والى فيديو اخر ومع السلامة، ولا تنسوني باشتراك.